Sprite ve nane olur mu? يا جماعة شغلة بتحط العقل بالكف. شو عم طالع انت هونيك، شوفي وين عم شوف. لا انت مو هلا طلعت منال. فانا فجأة خلق بالرق على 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 على, على هون، على صدري وعلى رقبتي، والله العظيم بالرق هذا عرفته. هاي مو قلت لهم هاي عروس واقعة فوقي، يعني مو بالرق كثير. ريتشو ريتشو، خلينا نفترض انه اجاك من وين ما كان. ايه. okay، او على ايديك هون، شو عملت لحتى اجى هون؟ والله العظيم شو عملت؟ انا يا جماعة مليان، يعني لحد هلا مليان عندهم. ليه ما فيهم بالرق؟ بس انا هون ما في بالرق، بس هون في بالرق. سبحان الله، يعني بدي يتعبى بالرق، بيتعبى كله بالرق، وبلش يهدد عوني، هدد. انا عم بقول علنا، انا حدا جيت لبست بالثياب، بدلت ثيابي. الثياب ما في بالرق. اي والله. سالتك قلت لك ميرو لابسه فستان، قلت لا، فخلص. ما لابسه فستان ميرو ولا ننوش، إيه. كلهم لابسين بيجامات الصبح بيقوموا بالفساتين يعني. تمام، من البيت من الشاليه لفوق مع مين قعدت؟ وانت طريقك معك يا عمري، ثواني، بس معك. ثواني. Arkadaşlar, bu inanılmaz yeni Gates of Olympus 1000 slotunu oynamaya başladım. Meraktan girdim hiçbir şey yatırmadan. دقيقة، طريقك 18 دقيقة، انت اخذت 28 دقيقة، في 10 دقائق في مع مين؟ 10 دقائق. هلا 10 دقائق. شوف هلا فوت. هلا 10 دقائق، ها؟ ننزل شيء. ما بدي اجيب العيد، عرفتوها؟ ما بدي. يعطيك العافية، شكرا. إذا أول نهار بلش هيك، شكرا، يعطيك العافية. لك والله انحط عقلي بكفي، عقلي بكفي، ما بعرف من اجى البريق. شو جاهزين عوني؟ ليكو ليكو قاعدين، الله يعطيهم العافية. okay، يا سلام. Budur. قاعدين. والله ماني جاهز انا. هي الموجهة تبع المسلسل تبع المدرسة. ايه زبطي حالك، زبطي حالك. okay، هي الموجهة، عرفتوا؟ اول ما بتفوت اظافرك طوال. شو لابس اليوم؟ ليش هيك؟ بتطلع احلاتك. سميتها الموجهة. وين اكسسوارك؟ وين؟ والله سميتها الموجهة انا. انت صحيح فوق مصيبتك مصيبتين. ما لا هي قطعت، في عندي شيء افظع منها بس ما اكتشفته لهلا، ما بعرف. الآن مع كاريزما تقدر المهم تدخل بتفحصكم بالكامل، طبعا هي مسؤولة عن ال raccord، عن شو كمان. شوفوا شوفوا معها، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، ايه عيشية اكثر بعد. ما نفسيا ماني جاهز. مشكلة الاكسسوار ما بضطر لبسه، بس ال raccord اللي بدك اياه. وبالنسبة للاظافر مو مشكلة يكونوا طوال. اظافر مو مشكلة يكونوا طوال. okay okay، لا نفسيا انا جاهز، شوفي بس نفسيا لا. okay بطلنا. هون هون هون. Sprite ve nane olur mu? Cool. Olur olur. Cool. هون هون عوني، تعب لي نفسيتي، كيف ما بعرف كيف بدي اشتغل. ما بيهم نفسيا. بما انه هي الموجهة الطالب يروح بيشتكي لها احيانا، بس توصل الشغلة تكون هيك متفاقمه. ولي امرك. جيب لها ولي امرك معلم، وهاي مو مشكلة. طيب هلا رح يكون المريول ولا ما في له داعي مع المريول؟ يلا خلونا نبلش، يعطيهم العافية قاعدين والله عم يتعبوا، والله والله عم بزعل عليهم. Grok 4.5. هلا شو عم يتصور؟ اول حلقة بالمسلسل، اول مشهد، شايفين؟ هون هيك. يعطيكم العافية يا حبيبي، لك خلي لي قلبك. زازا ready؟ هيلا قال لي مو ready، ready عم بالله. شو بيعمل زازا؟ بيقول لي ريتشو ready؟ ready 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 خسا ready هذيك ready. Arkadaşlar, bu inanılmaz yeni Gates of عوايني عوني ready؟ Ready ولا ready؟ لا ready ولا ready. عم يتصور هون اول مشهد، اول مشهد مع الحلقة، يعني اول مشهد مع امي تولاي هارون. فضحت القصة. فضحتها. فضحتها. لا لانه في منهم عم يقولوا معقول، عم يشكوا يعني انه زوجته ولا امه، بس النسبة الكبيرة عم بيقولوا امه. هن ما بيمشي عليهم شيء على فكرة، بس لخبرك يعني مو من صالحك يجوا لعندك ابدا. ها ايوه. انا امه، تخيلوا. تخيلوا. ومين زوجتي بالمسلسل كمان يا حزركم؟ لسه ما حزروا. عم يتصور هون اول مشهد، رح شو اول مكان هون بالحلقة، بالحلقة الاولى. طبعا رح تقولوا كيف مصورين كانوا هنيك، هي هن بيركبوها بالمونتاج وهيك. فهلا رح يكون اول مشهد مع الحلقة، يعني اول مشهد مع امي تولاي هارون. فضحت القصة. فضحتها. فضحتها. لا لانه في منهم عم يقولوا معقول، عم يشكوا يعني انه زوجته ولا امه، بس النسبة الكبيرة عم بيقولوا امه. هن ما بيمشي عليهم شيء على فكرة، بس لخبرك يعني مو من صالحك يجوا لعندك ابدا. ها ايوه. هاني امه، تخيلوا. تخيلوا. ومين زوجتي بالمسلسل كمان يا حزركم؟ لسه ما حزروا. لا بس في منهم حزروا، شاكين طبعا. الاستاذة تولا، استاذه تولا يا عمي جبت العيد ما الاستاذة روبين عيسى اسمها خوله بالمسلسل، وهي زوجتي بالمسلسل. نعم. ارتحتوا هلا؟ شايفيني هلا ولا لسه؟ ارتاح، شايفينك ليكون شايفين. انا هلا معه. طبعا. مرحبا، انا خوله مرتبه زكي بالخارج الفرنسي، يعني بتمنى تتابعونا ويا وانت بغنى عن التعريف طبعا. هلا انا الله يخليك يا رب. يعني انا نكون عملنا ثنائية لطيفة Budur. وهيك وخفيفة، والناس ان شاء الله يا رب بتحبنا وهيك بيحبوا الشغل. ان شاء الله يا رب. هي المحبة وهي الطاقة وهي اللطافه وهي الكيمياء الموجودة بال location كلهم موجودين. كله حينتقل على الشاشة ان شاء الله يا رب. وانا بالعكس انا مبسوط كثير، مبسوط كثير كأول مسلسل لإلي انه مع هالاساتذه والله، ولهم دور كثير كبير. ها مع ريتشو، انتبهوا اوعكم تنسوا. انت حدا كثير وطاقتك ايجابية Sprite ve nane olur mu? وحلوه كثير. الحمد لله. وهذا يعني هذا العمل تحديدا، الطاقة والمحبة والكيمياء جزء اساسي من النجاح. طبعا طبعا، الله يعطيكي الف عافية يا رب. عم اقول لهم هلا هي اول مشهد، هلا رح اول ظهور لنا، اول ظهور لنا من هون هيك، شايفين؟ واحد مثلك، شفتي؟ واحد مثلك. مين اللي بلش؟ مين اللي بلش؟ من عندك طلعت هلا بالصينية. كمان بروفا بدنا نرجع نعيدها. يلا بسم الله. مفكرين مين ما بيتعب؟ والله العظيم الجو الحار هاد، شايفين؟ مي مي كل شوي عم ننشف، كل مشهد بنشفوا لك عرقك، ويرجع يعدلوا مكياج ويرجع يعدلوا هاي. ما في بال social media، ما في حدا ما بيتعب فيها، بس ولكن للتعب درجات. هلا انا اليوم انا بحس حالي يمكن عم بتعب تعب لاول مرة بحياتي بتعبه، اللي هو بدك تشارك الناس مثلا شو بقدر شو كذا، بدي ضحكهم، بدي سليهم، بدي يكون معهم، بدهم هن حابين يكونوا معي، زائد انه بدي امثل، بدي اروح على البيت كمان مسؤولية البيت. وننوش والله كثير كثير شايله عني مسؤولية، بالعكس يعطيها العافية والله، والله والله مستند عليها بكثير امور، يعني ما انه والله كله انا، لا لازم نكون انا وهي مع بعض. وبالاخص هلا اليوم هي شايفين رح اطلع من هون روح يمكن بس بدل ثياب وهيك اتحمم وبدل ثيابي ويلا نكفي على الشام، ومن الشام بروح على المطار على الامارات. وكمان هونيك عندنا ضغط يومين ثلاثة، لانه بدنا نلحق خلال يومين ثلاثة، ما فيني غيب كثير عن هون انه في لي مشاهد وهيك، بس بدي لحق خلال يومين ثلاثة نخلص كل اموري هونيك. Sprite ve nane olur mu? Cool. ونرجع نيجي لهون ونرجع على الشغل. فعندي في فترة تعب منيحة والله. شو بدي اعمل؟ شو بدنا نعمل؟ بدنا نقدم شيء حلو. I love you. تستاهلوا انتم. غير هيك نفس بدي، غير هيك نفس بدي، انا دائما تفكيري بحب انقله لكم، انا بشوفه صح، انا شايف نفسي صح، وبدي انتم كمان بنفس الوقت. خلص okay صح. مين بدي يروح مع ماما؟ هلا بعمر لنقول خلينا نفترض من عمر ال 20 لل 40، 45 لل 50. بعد ال 50 انت من هلا لل 50 اذا ما عملت شيء بحياتك، مين ناطر؟ شو ناطر مثلا؟ انت ما عاد فيك تعمل شيء. انت عندك فترة بدك تكسبها، فترة النشاط. Sprite ve nane olur mu? Sprite ve الحيوية، انت بتروح بتجي، لانه من بعد ال 50 لا اراديا الانسان هو بتبلش تبرد الهمه تبعه شوي شوي، يعني ما بيعود مثل ما عمره 25 30 40. يا اخي بعد ال 50 بتبلش بقى خلص انت بدك ترتاح. فانت عندك فترة تعب هاي، انت هون بهي الفترة اللي هي خلينا نقول من ال 20 25 لل 50 هذا maximum، يعني انا عاطي لل 40 بصراحة، بس خلينا نقول لل 50 لازم تكون عامل شيء بحياتك. واذا ما عملت بس انك اجتهدت، حاولت، يعني ركضت، تعبت وما قدرت تعمل، فهون في اراده ربنا يعني. Arkadaşlar bu inanılmaz. ربنا قدر عليك هذا الشيء، بس ما تكون قاعد توصل لهذا العمر وتقول إيه شو هالحظ اللي إلي؟ أنا ليش ما عملت شيء؟ هون بدها بقى مراجعة حسابات، والإنسان ممكن يندم، والله إن شاء الله لا يجعلكم ولا.